عليا السينيغالية اش كتقول؟ يا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. داكشي اللي باقي خاصنا في هذا البلاد هذا هو اللي. اسمعوا اسمعوا عليا شنو كتقول، اسمع. قالت لي في commentaire: انت ماشي مغربيه، انت سينيغاليه، رجعي لبلادك. عاوني يا اختي، حشمتيني. تريحي انت، غنصيفطك 36 ومعك مغربية ديال بصح. اختي مباركة عليا، رجعي بلادك. واش انا في بلادي وانت باغا ترجعيني بلادي؟ عقيتيني كنحشم اختي. كون ما لقيتينيش كنحشم غنقول لك ريحي اختي، سيري ضربي راسك مع الحيط وراه معك بيضاويه. يلا عجبك الحال اختي، مرحبا بك في بلادنا المغرب. ما عجبكش الحال اختي، موت بزاف. واش انا بنت الدار البيضاء، بنت المغرب، وانت كتقولي لي ماشي مغربيه، رجعي بلادك؟ ويلي غنصيفطك 36. سير اخويا، سير دبر راسك، سير. شنو هو؟ اويلي شي نهار غنصيفطك القبر اختي. داك commentaire ديالها، سيري ضربي راسك. واش انا كتعطيني طريف ديال الخبز باش تتبعيني في كومونتيرات؟ قالت لي هذاك المغربيه، قالت لي انت ماشي مغربيه، انت سينيغاليه، يعني جاية من واحد القرطاحنه للمغرب، فهمتيني؟ هي قالت لي لا، انا في بلادي. هي دابا ديك السينيغاليه كتحسب المغرب دابا بلادها، وهذيك المغربية ما بقاش كتحسب المغرب بلادها، فهمتيني؟ والمغاربة راه ما يمكنش ينعتوك بالصبع هكا الا انت خايبة وباينه فيك جايبه التهمجيت ديال السنغال اللي عندنا حنا هنا للمغرب. ولا جابتك شي مدرسه بغات تقراي، قريتي، رجعي لبلادك تنفعوا بكم. وداك السنغال من خليتي، داك السنغال ديالك من خليتي، كنا كنعرفو حنا السنغاليين الله يعمرها دار. واقيلا عاد انت هي السنغاليه دابا، انت كتمثلي دابا السنغاليين، كتمثلي السنغال. الا عندك شي بلاد رجعي ليها. والمغاربة هذه اللي قالت لك انت ماشي مغربيه، انت سنغاليه، الا ضريتيها بشي حاجه. وانتوما وليتو كضرونا في هذه البلاد، نتوما العوازه. انت دابا السنغاليه وكتمثلي السواقله، ولكن بلاتي كملت كاس افريقيا وهذه شي طرح عاوتاني مزيان، فهمتيني؟ عليكم هاد اللي جايبين التهمجيت ديال الصحراء، جنوب الصحراء، جايبين لنا حنا المغرب. حنا راه اصل ومفصل وهويه وكل شيء باش ما بغيتو، وخدمنا على بلادنا ووصلناها وطلعناها وصبرنا عليها وضربنا عليها تماره. تجي انت دابا تقول لك وحده انت ماشي مغربيه، انت سنغاليه، حيت انت وصلتي راسك لذاك ال niveau باش تقول لك هذيك الهضره. نتوما راه خايبين، انت كتباني خايبة وحاقده علينا. ودابا تلقى المغاربة انت وكلوك وشربوك وما خلاو ما داروا فيك. وشوف اش كتقول، مغربي مغربي راه كاملين واحد. كما نتوما السنغاليين عالمكم بوحدو، حتى حنا عندنا عالمنا بوحدنا. عندكم بلادكم بوحدها، انا حتى حنا بلادنا بوحدها. مالكم ما كتحشموش؟ تا سمعتو واش كتقول؟ موتوا بالسم كتقول. وموراها عاش الملك، الله الوطن الملك. انت فاش ديك فيها؟ فين كتعرفي الملك؟ شنو القبيلة في المغرب باش تقولي عاش الملك؟ كاين بلاتي تاكوس فلات كاس افريقيا وهادي وهاد الرياضة وهاد طاجيج، فهمتيني؟ الناعوره راه دايرة دابا في الرياضه، حتى تفوت كاس افريقيا الناعوره تبدا تعيا، غنرجعو ندورها على ظهركم نتوما هاد العواز هادو اللي كيجيبو التهمجيت ديال بلادهم لعندنا حنا، فهمتيني؟ ما عمرنا حنا كنعرفو حنا شكون هو البراني في بلادنا. ولكن دابا وليتو مزيانه مزيان، تخرجوا فحال هكا وخرجوا مارك فحال هكاك، وحتى كاع اللي بحالك بحال هكا يخرجوا ان شاء الله.